مرحبا، اليوم حسوي معاكم سمبوسة هندية بعجينة السنبلة، مرة لذيذة ومقرمشة، والحلو فيها انها بدون نكهات صناعية وغير معدلة وراثيا وكمان صناعة سعودية. في البداية في طاوة على النار حسفح البصل لين ما يصير لونه احمر، وحضيف عليه توم وزنجبيل مطحون. بعد كده حضيف فلفل رومي، وحضيف كمان بهارات بكتب لكم اياها تحت، وبضيف كمان مرقة دجاج. حضيف بطاطس مسلوقة، جزء منها قطعته مكعبات زي ما انتم شايفين، والجزء الثاني بشرته. واخر حاجة قبل ما اطفي النار حضيف كزبرة مفرومة، وبكده صارت الحشوة جاهزة. والآن ببدأ أحشيها. أحلى حاجة إنه كمان في مانع التصاق بين كل عجينة وعجينة. وبهذه الطريقة حبدأ أشكلها، حقسمها من النص وحقفل الأطراف وحشيها، وبكده صارت جاهزة عندي للقلي. بطلعها من الزيت بعد ما تاخد لون ذهبي حلو، وبحطها في صحن التقديم، وبكده صارت جاهزة معانا. ممكن تقدموها مع أي صوص انتو حابينه، بالعافية علينا وعليكم.